10 حاجات غير منطقية في حياة السحرة. خليك معايا عشان واحدة منهم هتخليك تفقد الأمل في عالم السحر كله زيي. زمان في هوجورتس وفي عالم السحر كان الساحر والساحرة بيعملوا حمام مكان ما هم واقفين وبعد كده بيخفوه بالسحر. وفي هوجورتس تحديدا لما الموضوع خرج عن السيطرة اضطروا ان هم ياخدوا علم السباكة من البشر. اللاف بوشنز أو وصفة الحب ما بتعتمدش على الموافقة وبتتباع للأطفال، فبالتالي فريد وجورج كانوا بيعملوا بيزنس من مصيبة مستنية تحصل. تعويذة اوبليفييت مش ضد القانون، انت تقدر تمسح ذكريات أي حد سواء بشكل كامل أو بشكل جزئي من غير ما وزارة السحر تطردك. الجوبلينز هم القوة الاقتصادية الوحيدة في عالم السحر، لأن عالم السحر ما فيهوش إلا بنك واحد بس اللي هو بنك جرينجوتس، وبما إن بنك جرينجوتس بتاع الجوبلينز وبما إن الجوبلينز بيكرهوا السحرة فأكتر اتنين بيكرهوا بعض معتمدين على بعض اقتصاديا. قول لي ازاي؟ اقول لك معرفش. اي ساحر من عيله مش سحره بيجي له جواب وبس كده. مفيش اي ساحر من الناس اللي مولودين من اب وام من العامه بيجي لهم اي اشاره او اي تعليمات، فبالتالي طفل عنده 11 سنه بيجي له جواب بيقول له الف مبروك انت ساحر اتصرف بقى.